قول لي تفرجوا لي على الرقصة حبايبي، شو صرنا طباخين ب Free Fire. لا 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 عن جد صرنا طباخين ب Free Fire حبايبي الكرام، صرنا طباخين، رح نوصل طلبيات حبايبي. ركزوا معي كيف حبايبي، اليوم نزلت عنا رقصة جديدة يا اساطير، يعني مثل ما انتم شايفين فايق شلت من النوم حبايبنا، وانا كل يوم جاب لما بفيق من النوم بفتح بشيل التليفون okay وبشوف شو فيني جديد وش ما في. واليوم حبايبنا نزلت هذه الرقصة بمتجر الهكر. okay حبايبي الله يسعد اياكم يا اساطير، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. رجعنا لكم اليوم مقطع جديد حبايبي. مقطعنا اليوم حبايبنا باين مقطعنا حبايبنا، نحاول نجيب هذه الرقصة ونجربها شباب بالساحة ونشوف الاوضاع كيف. okay هون يا شباب ما نطول كثير، خلينا نختار هي. طبعا هون موجود عندنا الاشياء الموجودة. طبعا والله الصراحة يعني يوس فيه اشياء حلوة هون يعني، بس اكيد يعني اكيد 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 رح نجيب هي، اكيد رح نجيب هي. ثواني يا جماعة، هي هي الحقيبة مو كانت نازله من فترة، نزلت من شوي بشي حدث والان نزلت هون. بس ثواني طولوا لي بالكم، هالحقيبه يا شباب مو نزلت ب شحن مسبق بال Fire Pass ولا كيف؟ ذكروني يا جماعة، انا ما اعرف يا اخي. انا اذا نزلت بشحن مسبق شباب انا خايف من الشغلة ممكن تنزل، ما بدي تنزل شباب. هي الرقصة عرفتوها يا جماعة، كانت نازله بشحن مسبق يا جماعة. okay okay خلينا نطول بالكم، طولوا بالكم، خلينا الوضع relax. okay رجعنا هون، رجعنا متجر الهكر. okay نجي نختار الجائزة الاولى. طبعا هي معلم هذا الطباخ الماشي. okay ونختار بما انه ما عندي هالدلاجه هي نجيبها كمان. حلو نعمل لها تاكيد ونشوف حظنا بهذا المتجر حبايبي الكرام. okay اول لفه شباب ب9 جواهر. عشان هل يا ترى راح يطلع لي اللفة من اول لفه شباب ولا كيف؟ okay خلينا نجرب. let's go let's go. ما طلعت لي باول لفه يا جماعة، ما طلعت لي معلم. okay نقرب قرب قرب نقرب نقرب نقرب. okay خلينا نعمل هيك، ناخذ شفة قهوة شباب على الصبحيات. ايوه نضرب هيك ولف. let's go يلا. بيض بيض يا جدك، بيض والله بيض يا جماعة. okay okay اللفة الثالثة يا شباب، يلا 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 نحصل عليها. طبعا شباب مو لانه في جواهر كثير يعني شباب لازم يعني عادي ما في مشكلة، بس لكن مو لانه في جواهر مثل مرة ثانية بقول مو لانه في جواهر، طولوا بالك، مو لانه في جواهر شباب لازم يعني ننزل رنجلات شباب، ما بيصير تبذير ولا ما بيصير حرام. okay روح بيضة بيض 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 بيض. okay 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 كم باقي معلم؟ هون لفة ب 100. طبعا ضربنا 1 2 3. okay باقي 1 2 3 لفات. والله صراحة شباب اللفات رخصانات كثير حبايبي، يعني قبل ما كان هيك. كنت شو كمل معلم هون؟ 9. اوه ضرب اللفة الأخيرة هي ال1000، او ان شاء الله ما نوصلها لل1000 شباب، ان شاء الله ما نوصلها لل1000. okay روح لف. بيض يا جدك بيض بيض. okay كم باقي لفه معنا؟ باقي لفه شو ما انا والله شيء محتاج هي كمان بما انه هي ما عندي يعني خلص معنا راحت علينا نلف ناخذ راحت يعني والله خلص راحت راحت شباب راحت خلص خلص انا بعرف حظي البيض. okay خلينا نجيب بدل هل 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 هالطبخه معلم. okay نعمل لها حسن ونروح نعمل لها تزويد. وانا شباب خطرت على بالي شغله، وانا شفت هالرقصه شباب، بما انه طولوا بالكم راح اقول لكم ليه. انه هالرقصه شباب نقدر نستخدمها ونحن ماشيين، ونحن ماشيين يا جماعة. يعني تو تعالى هون شو نغير؟ خلينا نحط، نحط شو نحط؟ نحط هي، نحط هي مكانها. okay ركز معي كيف حبايبي، رح ندخل game. okay حبايبي انا بلف بالمودات شباب، شفت هذا ال mode نازل جديد معلم، ما اعرف اذا نزل اليوم ولا امبارح ولا امبارح ولا اليوم، اسمه رامي مان. خلينا ندخل نجربه شباب بنفس الوقت ونشوف الاوضاع كيف. ندخل معلش ندخل نجربه، نشوف هذا ال mode هذا الرامي الماهر معلم، نفس الوقت نجرب هذا ال mode. okay في 20 لاعب. شوف شوف الرقصة معلم، قول لي قول لي قول لي قول لي قول لي طباخ ب Free Fire يا معلم. ايه تمانو صرنا طباخين والله. ايش فرق فرق فرق. اي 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 فرج. nice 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 حبايبي والله حلو حلو. okay هات لنشوف حبايبي هون يا معلم، ولا مو نطلع نشوف الخريطة. هي الجيمات سريعات. حلو حلو. اشوف شو هذا ال mode هذا الرامي الماهر معلم، صراحة انا ما اعرف اول مرة بجربه. خلينا ننزل بشي مكان هيك باللوز، مكان بعيد معلم ونجرب فيه الرقصة هي. أو هذا ال game جو رح نعمل شغله اسطورية، رح نجرب الرقصة، نخلي الرقصة شغالة ونحاول نجيب ال game بهذه نخلي الرقصة شغالة. okay واذا بدكم نعمل تحدي شباب كامل، نجيب game كامل booyah. okay وصلونا اللايكات باللوز. okay اكتبوها بالتعليقات حبايبي. يلا ندخل لهون. والله راح اروح فيها جدك، لازم لازم ننزل معلم، لازم. في واحد هون كمان. هلا جدك في واحد هون كمان، ويلي. اللي ندخل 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 على ال zone. الول ول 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 هذا هو الاخير. وينه؟ انه في هذه المنطقة يا جدك. اصبر عبي دم. وصاحبي تعال نجي لهون. وينه هذا؟ وينك يا ول؟ هنا انت، هذا هو. اطلع بحمي هو كمان. اوه ضربته 200 يا شباب، ويلي ويلي. nice nice. ويا حلاوة عم من كرم هيك كوكو جبنا بويا ستير. ان شاء الله استمتعوا بمقطعنا لليوم، بنشوفكم على خير، اتمنى لكم يوم سعيد. لا تنسوا شباب تحطونا لايكات وشيرات، الله يسعد اياكم.